اجواء رمضان، ديك نص ساعة ساعة قدام الفطور، مباشرة من ساحة أول نوفمبر بمدينة سيدي بلعباس. هما les jeunes راهم يلعبوا بولا منا ومنا، ثاني كاين واحد راهم يلعبوا بولا، يجيبوا في الوقت قدام الآذان. وانا راني انا وتوفيق راني نلعب مع وحدين هنايا بوليطه. واخويا العب معاهم، العب خير. تيري لا تيري لا خير. وهذا الكيوسك هذا من وقت النصارى كانوا يجوا يديروا فيه les soirées هنايا، ايوا الناس تريح هنايا. بعد c'était les années 70، la période تاع la guitare باو واو باو واو. احمد زرقي الله يرحمه ويوسع عليه، غني عن التعريف، قال لك الفن والراي خارج من بلعباس، حبه من حبه وكره من كره. ايوا هذه هي ساحة اول نوفمبر. واحد راه يأذن، واحد راه يأذن، واحد شوف ما شاء الله. هذه هي بلعباس. امين ما تهوتش، ما تهوتش، والله انا نقول لك ما تهوتش. بريطانيا يا خويا، اروح نقول لهم السلام عليكم. الله شوية شوية نيشان الهضرة تاع قبيلة اللي كنا نهضروها شوية، واذا دوخات صحيح. قول لهم السلام عليكم، قول لهم السلام عليكم. السلام عليكم.